Kandel. There is no peace. People are dying everywhere for hunger, through war, and other things. مدهاني هايلة مدى غازيتنيا نحق مهور ممهر سبورتنيا وتهدر دانيا كرمنا صنت كاب إيرترا كلت بلوصات تጻወቲ ጠረጴዛቴንስ ዝነበሩ ዳርና ጽነት አበ ውሽጢ አስመራ ዩኒቨርሲቲ ዝነበረ መዘናግዒ ሕልፍ ኢሎም ምሕዝልነታዊ ጾታ ክገብሩ ይሪኦም ነይረ ብጾታኦም ርእዩ ዘይምሰጥ ኣይነበረን ቅድምና ጽነት ክልቲኦም ንኤርትራ ወኪሎም ናብ ኢትዮጵያ ይጎሹ ነይሮም እዮም ኣብ ዩኒቨርሲቲ አስመራ ምህላዎም ግና እቲ ኣብ ቴንስ ቀዳማይ ናይ ኤርትራ ዝነበረ ፍልጠት ንኸቐስም ከም መምህር እቲ ኣብ ቴንስ ተኸቲልዎ ካልኣይ ደረጃ ዝነበረ ድማ ፍልጠት ንኸቐስም ከም ተማሃራይ እዮም ምስቲ ናይ ዩኒቨርሲቲ አስመራ መምህር ዝኾነ የማነ ደስታ ዝገጥም ዝነበረ መንእሰይ ድሕሪ 2 ዓመት የዕሩኽ ክንከውን በቂዕና ከምታ ኣብ 1991 ኣብ አስመራ ዩኒቨርሲቲ ክንመሃር ክንኣቱ ከለና ዝነበራ ምስቅይሑ ሰጥ ዝበለ ቁመንኡ ወርቂ ስኑን ፍሽኽቱ حيزو أبيت تمرتي خل أي درجة دندن لاسالة تراخيبنا بمسرة منغستي تمهارو خلنا زوجو أواجه كلت عامت أب يونيفرسيتي دحر مزيزامنا نحاد عامت هاجراوي أقول قلوت كنفتسمينا مسمدهاني هايلة أب شحنش عتميتين تيس عن سلستن أب لاسالة نراخب زلنا كساب عركنتنا أب كتشحن حدا من كنيا زاتو دما مسمدا نايك رباي عروخ بمخان تقوعيزنا بالحين يمدى كل جزء يزجر من نيرو كنديك إلى تيونيرو إلى قدس كنيكها بزحدل اللوم سباتيو مدى أبن أسعد مئو إدمينة النت إرترا كابتوم كلتا بلوصات تسعوتي تربيزاتين سكوينو لإرترا وكيلو أب إثيوبيا بمخاد يولادر نيرو أب أسمرا يونيفرسيتي تمهاراين كلو مسيمان دستا نمزنقع ختصاوتو هنريهم كلنا دما ركات تصاوتا تربيزاتينس كنفلتن بلوص النوتم كنمسكرن عدل رخيبناينا مدهاني أب كتري بوتشوفيليا أسمرا كمدانيا خعصو سكعت كوينو سريحو معاس يركبلو زجير وانو أب الله سالة كم ممهران كوينا ناقل قلنا خلنا ممهران تمهارون زحزت حانت قانتا خعصو أقري كوينا مس أب قداماي ديفيجن تتصاوت زنبرت داي ممهران قانتا برهان ناي محزنت صوتا أب زكاينا لو مدهاني زرقيو بلوط بقعات هندبتيو كويننا مغنياتو دما أب تخلت عامتنا يونيفرسيتي أسمرا جزي كتصاوت رئينايو نفلت أين برنان أبتا ناي مجمريا خعصوص تساوتنا لا مدهاني نتوم بقربا نفلطون كي ترفع ساربرايزيلو يعنزيزنايو أبناي دحريت تلوسلوس تصغرو رئينايو زي نفلت كمنا إيطالياوي تساوتاي نبر روبرتو باجيو زمسل استبتنا نويح تصغر زلو مدهاني نمي لآتيو زوابيلو مسزرقحو يعنززنا مدهاني نزيد أقرو ننوح جزيت أقليلو حبيبو يخيد من بارو يعليلونا بدهرت صوتاون كم تالمالو تقليلو داقماي كم زي الرئين عمتات كتسيلو مدهاني حوس مسب تلاليو محزنت كقبر جزي زي سي وسدلو ايو لقاس فكار توازاي دمايو مدهاني بفولي زل نقلو خقبرو نزدلي نقر قدن اب معلوبو زبتصحن اب حدا جزي تفلاليو نقرات ناي مقبار فولي كالت زلو السابيو سلازخونا دما ازخول انتفتات نكايدة نتمرتي مع سار كيبوليو زبل مدى توازاي من بارو خزكرون كاللخو كابز زكرو چرقانو حدا سبأي أبرخا النخلن كله تمن أسلت تتمتيما ملحسا نبافنشا اتسبأي بمقتاو دموخت متسي مسفتنت اتسبأي كاسكو غيرو سلزنبرة دموخت متسي سلزي كالت تعانيدا ترفت اتسبأي دما بانسارو ألا جيس الكيلو ملحسو أو تيولا كلتا نمدا خلت سبات زمدنا يهلوم أي يهلوم أجلن سي مساسلو مش انت الكايو أي مساسلون يوم نمبالن كم زي سامع عن مقلاتن أمنتا يوم أبتن حقهم بمبال بحاوس حطو يملس
دهر أقلقلوت ناب يونيفرسيتي أسمرا تمليسو بعودة تمرت حقي دهر ممرقو أب يونيفرسيتي فتحي تمديبو كسرح جمرة دهر أقلقلوت ناب يونيفرسيتي أسمرا تمليسو بعودة تمرت حقي دهر ممرقو أب منستر فتحي تمديبو كسرح جميرو والفو خينو وقدي قنا أب مدب سرحو تمديبو خنسو أب كالق نتفت كنادي جزي أي وسلن إذا حدش نتفت زون نعنا سربرايز ينيرو ناب سنة صحف عالم كم وازان محلف جزين زي كونس كم عتب توساخي مويا حزوه كوينو دما كابتم حدا مسرتن أكايرتن كابو حليفون مكتل السنرائي غازيت استلمنا بمخان نهزبي واناوي حبريتا بمقبال نحداس إرترانا أب زرقها حبريتا حدش مدرخ بمفتر كم أب كل عودي هاجرنا نغدميت نغتون شاف بمحلان عبتراس تساوات سبيو مرهاني هايلة أسكرنا تسفى غريتو نفسو خود أي جبرون نمدهاني أنفتو أيسحتون دهرتي أب شحن شعات مئتين تسعن شمنتن مس إثيوبيا استخفت جتشت هاجر نمكلخال ناب سراويت كتيتو أب زنبر اللوجيزي خي ترفه أب ترف جزيو أب غازيتا استلمنا بزتخ علومتن أبركتو قتسيلو تمرتي زازيمنا هيلنا قعزو حدش مدرخ نايسراحن مزناين جزينا فلمنا نوح خيطنا احنا ايو كيناتنا يشحن شعاتي مئتين تسعن شمنتن مس إثيوبيا تولعو بدحرزي ككا بزنبرنا يسراح كم كلهم ممهارتنا نعرفتنا أبشحن شعاتي مئتين تسعن شعاتن مس مرهاني قعزو مختات بحنسابنا فلمنا يو مدهاني نايزل على تمرتي نموساد ناب دبوب أفريقيا نخخيد نابتي سرحلو زنبرا منستر فتحي أب كلتشحن حادن كساب زي السحاب دما ناي وتهدرنا قعزنا بحنسابن أب عاد أهادو نير أب مسكرم شحن تشعات ميتين تسعن تشعاتن ناب حدش تمسرة أهادو ناي شعو كفل سلاويت ميتين سوسان حادن دحار كفل سلاويت أربعة أنيحو دما كفل سلاويت 10 حادن استسميه توزعنا أنا المدهانين أب حان تحايلي تمديبنا نوح خيطنا أخو دحرو وحود معالتات أنا كابتاز نبر كل غانتا نبند حيلي تسحيبه مدهاني قنا أب غانتا نيرو جزا اند حيلي مالت نتوم أبند حيلي زنبرنا وحودات السبات مسئلة خسرحو كاب غانتاتات زموت جما مدهاني حد نيرو أبت جزيتي أنا ناي أورنيك سرحين دا سرحخو مدهاني مسبوطوتو نعيز خون مسللي كسرحو لي ممصو مستقرمه خمسل مدهاني اند حيلي درو تمديب كاس نسخا خوفيلكا أنا دمان عاخز خون مسللي جزا خسرحلكا اندا بلغ جرك اللي كابتي زير السعوت تذكراتي مس مدهاني ايو دحرقل سمونات أنا أبتاز نبل كلا عند حيل خلقو مدهاني نب فاينانس بريجيد تمديبو أقدم كاقول نايز أتخايكونن عند بلد ما يشارك اللي نيرو مدهاني أنتنا تحكم زي خبركم سمعتني يلوم ثلث 18 مسكرم زينان أبن نغرب لكم مدى نابزل على تمرتين مخاد انت زي تقاقي اب مفارق اناي كلتشحن حادم كاب سراوي تفانيو ناب اسمرا كخيد تفليوني اتي اسبورتنيا اتي غازيتنيا اتمرق عود حقي اتي حوسون تجالقاين مدى معالت مغشو اندا تصبين كل ايو چكانات چفرا اسياس حدغا ودي اومو اتا اب حزبو حق خسفن زمهارتو هاجر بقل من قنياتات نمعنا ومبر نمهنات زي تعدلو دق اغيرا نزمهور حقي بزي حقي كبل عول يخاتلو كساب ناب العلواي تمرتي زبقس اب اسمرا منبارو نتا مسبصوتو زمسرتان كم مكتلا سنه لا خوينو زبلكتلا زنبر غازيتا قستلمنا ابركتو نخعزز زحش غيزاوي عدل كفيتلو منبارو زسحات ايكونن مدا قدمي بتوم وحلالو مسارو انا نعرفتي مص اب زنبر كل اوان اب اسمرا مسمدهاني نراخب نيرنا اب مفلمتا مسكرم كلتشحن حدن بمخنيات مرعانا يحبر عركنا ناب اسمرا مصي زحلف كون معالتات لاي موداتا قنيات نمدا زرغب كلن اوانات ينيرن مسكرم تشعت كلتشحن حدن مسمدا اب مرعا بحبار يحلفنا مسكرم 10 شمنت كلتشحن حدن دما انا نابني اغلغلوت بوتاي ناب كبابي بارونتو زملسلو علت نبره درو مملاسي معالتي نمدهاني خفانون بمخنيات نشتي سراح كرخبون سلز نبرني نابيت صحفت غازيتا قستلمنا خيديو نتا نصبحيتو علت 10 شمنت مسكرم تحتم غازيتا سراح تصافيفو غازيتا نابحتمت كتكير سلز نبرا مسبصوتو اب سراح تصميديو صنيحني زمص ان سراح غيردما نوح خيعللنا نمدهاني ابناي نصنت عالم ناي موداتا يفانو خمزلخو خيترداني نموداتا تفانيو
ንጽባሒቱ ጋሕ ምድሪ ከምቲ ልሙድ ኣብ ኣውቶቡስ ተሳፊረ ነዊሕ ናይ ባሮንቱ ጉዕዘይ ጋዜጣታት እንዳንበብኩ ክተሓሓዞ ጋዜጣታት ገዚኤ ኣብ ኣውቶቡስ ኣቴ መንበረይ ሒዘ ኮፍ በልኩ ካብተን ዝገዛእኽወን ሓንቲ ድማ እታ መዳዓርከይ ብድሮ ክፋነዎ እንከለኹ ምስ መሳርሕቱ ተጸሚዱላ ዝነበረ ጋዜጣ ቀስተ ደመና ነበረት ዕለተ መስከረም 1821 ኣረሜናዊ ስርዓት ኢሳያስ ነቶም ብጉጅለ 15 ዝፍለጡ ሓለፍቲ መንግስትን ጀጋኑ ተጋደልትን ኣብ መሓዩር ዘእተወላን ናይ ብሕቲ ጋዜጣታት ክዕጽዋ ዝኣወጀላን ኣብ ታሪኽ ኤርትራ በሰላ ዝገደፈት ጸላም መዓልቲ እያ ስለ ዝኾነ ድማ እታ ኣብ ኢደይ ዝነበረት ናይ ጋዜጣ ቀስተ ደመና ሕታም ናይ መወዳእታ ሕታም ናጻ ናይ ብሕቲ ጋዜጣ ናይ መወዳእታ መድሃኔ ምስ ብጾቱ ተጸሚዱ ዝሰርሓላ ዝነበረ ኮነት ድሕሪ ምእሳር ዓበይቲ ሓለፍቲ ድሕሪ ምዕጻው ናይ ብሕቲ ጋዜጣታት ንገለ ጊዜያዊ ይምሰሎ እምበር ነቲ ዘስተውዓለሉ ኤርትራ ናብ ዓዛቕቲ ትሽመም ከም ዘላ ብሩህ ነይሩ ኮይኑ ድማ እቲ ፋልሉልነት ናህሪ ወሲኹ ድሕሪ ገለ ሰሙናት ኣብ ቦታይ ባሮንቱን ከለኹ መድሃኔን ካልኦት ይዕረኽትናን መሳርሕቶምን ናይ ብሕቲ ጋዜጣታት ካብ ዘለውዎ ተተለቒሞም ብጨካን ስርዓት ኢሳያስ ተወሲዶም ንገለ ውሑድ ጊዜ ኣብ ቀዳማይ መደበር ተኣሲሮም ከም ዝነበሩ እኳ ዝፍለጥ እንተኾነ ክሳብ እዛ ዓለት እዚኣ ኣበይ ከም ዘለውን ከመይ ከም ዘለውን ኣይፍለጥን ኣብ ልዕሊ መድሃኔን ብጾቱን ኩሎም ንጹሃን ዜጋታት ኤርትራን ክሳብ ክንዲዚ ኣረሜንነት ምፍጻም እንታይ ኣድለየ እንትርፎ መያዊ ሓላፍነቶም ምስራሕ ካልእ ገበን ዘይብሎም ንጹሃት ደቂ ሃገር ኣብ ምንታይ ይበሃል ኣብ ሎሚ ብመድሃኔ ጥራይ ጠንቢተ እኳ ክሓስብ ከለኹ ብሉፅ ስፖርተኛ ጋዜጠኛ ወተሃደር ምሁር ሕጊ ሕውስ ህርኩት ወዘተ ኮይንካ ኣብነት መጻኢት ኤርትራ ምዃን ገበን ዲለ ይሓስብ እሞ ይናወፅ ንኤርትራ ከዓብየላ ንዝለዓለ ትምህርቲ ዝተሓፀየ መድሃኔ ብዘይ ገበን ትሕቲ ምድሪ ምሕያሩ ክሓስቦ ከለኹ ድማ ሰላመይ ይዝረግ የጨንቕኒ ሃገር ከምዚኦም ከተፍሪ ክንደይ ወስደላ ኢለ ክጽብጽብ ልዕሊ ዓቕመይ ይኾነኒ እሞ ይገድፎ ዳንኤል ተወልደ 22 መስከረም 2019 ዝጸሓፎ እዩ Andel